ندوة صحفية في البرج. اسمعوا، شوفوا الحضارة، شوفوا مستر شكيب خليل، ما شوفوا كيفاش يتعامل مع الصحافة. هطلق. ديالي هو كان كيف نتوصلوا الى هذه الرؤيه واجماع على هذه الرؤيه. رحم باباكم، بعدوا علينا هذه. لعبوا ولا كيفاش؟ ما تحترموش حتى الناس يعني اللي راهم يحضروا، الحاضرين يعني. وعلى احنا رانا نطلبوا فيك، رانا نطلبوا فيك، راك في رزقك، راك مالك علينا. او بصح نقول لكم حاجه الصحفيين، والله العظيم غير normalement تخلوه وتروحوا، خلوه وحده. هذا الشيء اللي درتوه كاع عميتوا البلاد وتزيد تشنف علينا، تشنف علينا. رانا نطلبوا فيك، رانا في بلادنا. او والله غير حلوه هذه. الشيء اللي درتوه كاع، هاملك العمال مساكن عايشين كيف عايشين في الميزيريا، ودراهم اللي ياكلوا فيهم البرانيه، خبز الدار ياكلوا البراني، وتزيد تشنف علينا الفوق. عميتوا لها جدها كاع وتزيدوا تشنفوا. وكان راك حاسب روحك في تكساس ولا اركنساس ولا دالاس. We are in Algeria. This is our country, Mr. Shakib Khalil. It's not yours. This is our country. المسؤولين تاع سوناطراك هابطين، زيد وحده، زيد وحده، زيد، زيد لهم وحده. خبز الدار ياكلوا البراني. الرجاله اللي بيجوا من الخارج يخلصوا بالمليار، ب 900 مليون، ولاد الجزائر تاع دايرين لهم كي العبيد يخلصوا بالربعه دورو ودايرين يتبهدلوا وتزيد تحل فمك. اطلق عليا يا عامر.